في تمنراست ولا في مثلا في الصحراء بصفة عامه، كل مكان يعني شغلو كيفاش يحتفل بيناير. حنا تاني نقولوا كيما وهران يناير. Donc التوارق حنا اللي عايشين في برج باجي مختار كيما نقولوا مالي والجهة هذيك ما داوش الثقافة هذه بزاف، mais اللي عايشين في Alger، عايشين في كيما نقولوا في تمنراست، عايشين منا كاع الناس تحتفل بيناير. و donc انا واش يبان لي يناير نحتفلوا به كي تبان الزراعه، كاين عندنا واحد.